أهلا وسهلا بكم في مدارس العربية الوطنية. نحيطكم علما بأن التسجيل ما زال مستمرا من الروضة وحتى الصف الثامن الأساسي للبنين والبنات. أما الآن مع هذا الفيديو الذي يبين مدى التفوق والإبداع في مدارسنا. و71 ناقص 49. برافو. من نطرح؟ من أين نبدأ يا آمنة؟ واحد. من الآحاد. 1 ناقص 9. يلا. لا يجوز. لا يجوز. برافو على 7. 7 ماذا تصبح؟ 6. برافو. 1. 11. أبدعتي. الآن نطرح 11 ناقص 9. 2. 2. و6 ناقص 4. 2. 2. أبدعتي. والمئات؟ 1. 1. في مئات أطرحها من هون. إذا شو بنساوي؟ 0. برافو. كم أصبح العدد يا آمنة؟ 322. أبدعت. يلا يا شوق اقرأي لي المسألة التي أمامك. 731 ناقص ناقص 400 418. يلا من أين نبدأ بالطرح؟ 1. 1 ناقص كم؟ 8. برافو. يجوز 1 ناقص 8؟ ماذا نفعل؟ 3. 3. شو بتعطيها؟ 1. الواحد قديش بتصير؟ 11. برافو. يلا اكتبي. بطلة. والثلاثة قد ايه بتصير؟ 2. برافو عليكي. حطي 2 فوق الثلاث هون يا مس. يلا نبلش نطرح. 11 ناقص 8 كم؟ 3. برافو. خلصنا من الآحاد. هلا وين بدنا ننتقل يا شوق؟ 10. برافو، اللي هي 2 ناقص كم؟ 2 ناقص 1. برافو. قد ايه؟ 1. أبدعتي. خلصنا العشرات، وين رح ننتقل؟ 100. برافو، اللي هي 7 ناقص 4. أبدعتي. قديش؟ 3. برافو عليكي. قد ايه صار الناتج عندي؟ 300 3 10. برافو. يلا يا كرم اقرأي لي المسألة التي أمامك. 338. 338 ناقص 19. 19. يلا من أين نبدأ؟ 8. من الآحاد. 8 ناقص 9. برافو. هل يجوز؟ لا يجوز. ماذا نفعل؟ 8 بطرحها 3، 3 تعطيها. برافو. 3 شو بتصير؟ 2. بطل. شيل على القلم. برافو. والثمانية؟ تصير 9. 18. 18. برافو. هلا اطرح 18 ناقص 9. 9. برافو. بعدين وين بننتقل؟ على على 2. على 2. 2 ناقص 1. 1. برافو. والمئات؟ 5. برافو. قد ايه طلع الناتج عندي؟ 319. برافو. درسنا لليوم الطرح مع إعادة التجميع. يا عصام اقرأ لي المسألة التي أمامك. 981 ناقص 327. برافو، أبدعت. من أين نبدأ الطرح يا عصام؟ 1 ناقص 7. يجوز؟ لا. ماذا نفعل؟ الواحد على مين بدها تروح؟ على صاحبتها تعطيني دينار. برافو. شو بتصير الثمانية؟ 11. الواحد بتصير 11 والثمانية شو بتصير؟ 8. أيوة، شو بتصير الثمانية؟ 7. برافو عليك. يلا نبدأ نطرح يا عصام. 11 ناقص 7. يلا 11 ناقص 7 يا عصام. 4. 4. يلا ننتقل إلى أين؟ 10. برافو. 7 ناقص 2. برافو. قد إيه؟ 6. 5. 5. أبدعت، برافو عليك. يلا هلا وين بدنا ننتقل؟ إلى المئات. برافو، اللي هي 9 ناقص 3. قديش؟ 6. برافو. قد ايه طلع الناتج عندي؟ 154. برافو عليك. يلا يا كرم اقرأ لي المسألة التي أمامك. 318. 18 ناقص 19. برافو عليك. من أين نبدأ؟ 8. برافو. 8 بدنا نطرحها من 9. 8 ناقص 9. برافو، 9 نطرحها من 8. برافو عليك. 8 ناقص 9 كم؟ لا يجوز. برافو. شو بدنا نساوي؟ 8 تروح الواحد. برافو. شكرا لمشاهدتكم الفيديو حتى النهاية. نرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. مديرة المدرسة آيات شفيلات.